Hi، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. رجعت لكم اليوم بفيديو reaction جديد. فيديو اليوم عبارة عن ترند صار بدول الخليج كتير غريب وابدا مو حلو وغير مناسب للعرض في رمضان. ليش؟ لانه كان الترند عبارة عن كلمات الغنية كانت بتقول عليها جسم، تمام؟ فالبنات يعني عم يستعرضوا اجسامهم وهيك على التيك توك. وصار على فكرة صار كتير اعتراض من شباب خليجيين وكذا، انه يا الله كل ما عم نفتح التيك توك برمضان يا بيطلع لنا اكل يا بيطلع لنا هذا الترند. وخلينا نشوف البنات شو مفظعين على هذا الترند. هي شمس الفارس عرفتها. لذيذة طالعة. يا جسم رسمه يوم ترسم. Okay. ما حبيت. هاي مهضومة. اوف شو هذا يا لطيف. وليه؟ وهاي على البراد شبه مثل كأنه بدها تفوت على الحمام. لا too much. شو هاي؟ لا ما حلو هاي، هاي ما حلوة. اصلا ما بعرف اذا رح احطها بالفيديو او لا. هاي مجمعينهم هدول. ايوه. بحب السمر انا. كثير حلوة هاي البنت بس صغيرة. Okay ما بين جسمها اصلا من القاب اللي لابسته على شو. طيب next. حلو هذا حلو. هذا حلو، هذا حلو، هذا احلى واحد شفته لهلا. هذا اللي مغنية كأنه هذا الشاب. Okay. كيف بيحطوا الحلقة على الصرة؟ كيف بيحطوا حلقة على الصرة؟ إيه. لا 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 هذا ما راح احط لكم اياه. شو هذا؟ مو لابسه شي هاي. في مناظر مو طبيعية بالترند. هي ام الزهري حلوة. حلوة حلوة ام الزهري عجبتني. حلوين. Cute البنت هاي. هاي cute، هاي حبيتها. شو هاي معتمة الدنيا. حركات. حلو. هذا مطبقينه لشي وحدة مشهورة. وحدة ولا كذا وحدة هدول؟ ولي هالتيك توك شو عمل بالدنيا لطيف. ويديني cute. شو ما كان طبيعي صرت السحليه، لانه عن جد وصلنا بزمن يعني ما بعرف الطبيعي صار نادر بتحسه مدري. هي جايبة 200,000 like، تخيلوا. يقول شبت نار شبت نار، الا والله شبت نار. شبت نار شبت نار من الليل للنهار. لك شو هذا عم يعمل لي استعراض جماله يا زلمة؟ الترند للبنات. اليوم الترند غريب عجيب، ما حبيت. حلو جسمها هاي. عجبني جسمها هاي صراحة، هاي عن جد عليها جسم. أنا صايم وصباح وحر ونكد، ليش ال for you page حقي كله يا أكل يا عليها جسم رسم؟ ليش ال for you page حقي عليها جسم وكلهم أجسامهم مو حلوة؟ واحدة زي عود الأسنان والثانية زي عود الخيزرانة. ويا شباب لا تغنوا على دي الأغنية، مين اللي عليها جسم؟ يا واد يا واد يا واد رمضان يا واد. لا لا الوقت هذا ردة فعله كثير عجبتني. مهضومة هاي، مهضومة مهضومة، وما عم تعمل إيحاءات. هاي حبيتها، cute. هاي cute، هاي cute ومحترمة، هاي cute ومحترمة، عجبتني عجبتني. شبت نار شبت نار من الليل للنهار، شبت شبت. وهدول حبيتهم والله. مثل ما شفتوا هذا كان الترند، وهدول كانوا الفيديوهات اللي شفناهم. بصراحة كان حكي شوي قليل هالفيديو لأنه كنت كتير مصدومة وما بعرف يعني ما بعرف، اكتبوا لي انتم تحت رايكم بالكومنتات شو باللي شفتوه يعني. وبس والله اذا حبيتوا المقطع حطوا like عليه، اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات، واستنوني اكيد بفيديو احلى من هاد. Bye bye.